شو عاملة رايحة على البيت؟ ايه هاي ماما بتكون ناطرتني، بتنطر نهار السبت تنقعد سوا. دخلك لميا، انت ما عندك اخوة؟ بلا، 3 بنات مجوزين وخاي، بس ما بنشوفه كتير. وينه مسافر؟ لا يا ريت. خير بعد اليوم. الو؟ ايه موجود، مين بيريده؟ لحظة بس. لإلك. إلي؟ مين؟ مريم حب. الو؟ hi بسام. hi، شو وصلتي على البيت بالسلامة؟ لقيتي تاكسي بسهولة؟ ايه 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 مش الحال. كنت عم دقلك لشوف خلصت شغلك لليوم؟ ايه والله كنا عم نسكر هلا. أنا طالعة زحلة بعد شوي، عبالك نشرب قهوة سوا على البردونة؟ قصدك أنا وياكي لوحدنا؟ ايه، في عندك مشكلة؟ لا أكيد ما عندي مشكلة، بالعكس مش هيدا قصدي. okay لك أنا نص ساعة، 3/4 الساعة وبكون عندك، ماشي؟ أكيد رح كون على الموعد. okay يلا bye. شو بدها منك؟ لازم يكون بدها مني شي يعني؟ عبالنا نشرب قهوة سوا، وين المشكلة؟ أكيد بدها منك شي. ويكون بدها شي، هلأ بعرف شو بدها وساعتها منشوف. بسام انتبه ما تزعل فراس منك. بحب ذكرك إنه هي اللي تلفنت لي. إيه okay، بس المهم انتبه شو بتحكي. يلا صار فينا نمشي. فوتت الكلب؟ فوتته.